وش راهو صاري نقاش مفتوح كل وين تروح سينو في الشباب موهوب كل واحد يعرف صون طالون فرصة صاي جات ما ترطيش لوكازيون موهبة في كاش دومين فيها عندك لا باسيون كونتاكتينو 100% يحلى الكلام 100% شباب بيسباس بدا افلام شباب 100% شباب. كما حين نحكيو في الجزء الثاني ان شاء الله نتاع ليميسيون نهار اليوم على تظاهره اخرى، تظاهرات ثقافيه علميه خاصه بالفلك وعلم الفلك اللي بادرت الى تنظيم جمعيه العلوم الفلكيه لولايه البليده بالتنسيق والتعاون مع عده نوادي علميه من جامعه سعد دحلب كما نادي علوم الطبيعه والحياه، نادي علوم الطيران، ونادي الفضاء الكيميائي وانديه واحده اخرى. طبعا حين نتكلموا تفاصيل اكثر على هذا الحدث اللي حيكون تزامنا مع الاحتفال واحياء يوم العلم 16 افريل بعد قليل مع الضيوف نتاعنا. ما شاء الله ضيوف يمثلوا جمعيه العلوم الفلكيه وضيوف يمثلوا مختلف النوادي العلميه من جامعه سعد دحلب. نذكركم برك بلا باج فيسبوك راديو بليده فام ولا لا باج فيسبوك 100% شباب، تقدروا تواصلوا معنا من خلالها في حال ما كنتوا جمعيه نوادي ولا شباب برك مبدعين ولا شباب تحبوا مختلف المجالات، تقدروا تكونوا حاضرين معنا في 100% شباب. اتصلوا بنا فقط ومرحبا بكم معنا. دونك نرحبوا بالضيوف نتاعنا باش نحكيو على هذه التظاهرات، تظاهرات ثقافيه علميه خاصه بعلم الفلك واللي حتجي تزامنا مع واحياء اليوم يوم العلم 16 افريل وكذلك اليوم العالمي للفلك. الشعار تاع ليفينمون هو العلم اساس النهضه ومعبر المستقبل. نرحبوا بالضيوف نتاعنا سيد محمد صمادي هو رئيس جمعيه العلوم الفلكيه لولايه البليده. مرحبا بك معنا سي محمد، يعطيك الصحه على قبول دعوات. وحشناك انا بزاف ما شفناكش 100% شباب. الصحه الاخ الياس، شكرا جزيلا. يعطيك الصحه بارك الله فيك. نرحبوا كذلك بسفيان نحال لو يمثل نادي علوم الطبيعه والحياه NSC. مرحبا بك معنا سفيان. يعطيك الصحه، شكرا على الاستضافه تاعك. ربي يحفظك يعطيك الصحه سفيان. رحبوا كذلك بالحسن امين شكيب اللي يمثل نادي علوم الطيران CSA. شكرا على الاستضافه. يعطيك الصحه ربي يحفظك. ونرحبوا كذلك بالخليل امازيغ خربش انا نهار اليوم بالموسيقى، نهار اليوم ولا في النوادي العلميه ولا شيمي. دونك كيفاش اسمه لو كلوب؟ كيمستري سبيس. الله يبارك. دونك سي ترو كومبليكي بور موا. دونك نادي الفضاء الكيميائي. تري بيان، مرحبا بك معنا. دونك الخليل امازيغ يعطيك الصحه على حضورك معنا. دونك راكم معنا باش نحكيو على ليفينمون. وفي البدايه لا باس كالعاده نحبوا نعرفوا بالضيوف يكونوا حاضرين معنا. نبدا معك سي محمد صمادي، جمعيه العلوم الفلكيه. ماشي اول مره تكونوا حاضرين معنا، حضرتوا معنا في بامال دو فوا وتكلمنا على عده تظاهرات. انتم تحاولوا باش تواكبوا مختلف التظاهرات الفلكيه والظواهر سيرتو الفلكيه، والاهم من اهم اهدافكم انكم تعزوا هذه الثقافه، ثقافه الاهتمام كل ما هو علم فلك. ماذا بيا دينا بتيت ابيرسو تعرفنا شويه على الجمعيه للناس بالك ما يعرفوش جمعيه العلوم الفلكيه شكون هي. تفضل سي. شكرا الاخ ياس، على كل حال سعداء جدا بتواجدنا معكم، وكذلك شكر جزيل الى اليك الاخ الياس والى طاقم اذاعه البليده على هذه يعني المتابعه الحثيثه للاحداث وللجمعيات، وهذا في الحقيقه دعم كبير لنا كجمعيات وكنوادي للمضي قدما. جمعيه العلوم الفلكيه على كل حال راهي لحد الان تنشط في عبر إقليم ولاية البليدة في كل بلدية البليدة وعبر ولاية البليدة منذ 2010 بالضبط. هذه الجمعية يعني لعودة ربما شباب البليدة وعودة جمهور ولاية البليدة بعدة تظاهرات وعدة أنشطة متنوعة طيلة السنة، من متابعة للظواهر الفلكية كالخسوف والكسوف، عبور الزهرة إلى آخره، المشاركة في ملتقيات وطنية متنوعة من الشرق للغرب، قسنطينة، عين دفلة، الواد، غرداية إلى آخره. والجمعية لازالت تعمل وفقا تعمل يعني جاهدة وجادة من أجل تحقيق كل الأهداف
اللي تسعى من أجلها الجمعية، وهي نشر وتبسيط المعارف العلمية عموما والمعارف الفلكية في أوساط الطلبة، في أوساط الجمهور، في أوساط الشباب. كذلك متابعة الظواهر الفلكية المختلفة. وبالمناسبة في هذه السنة هناك ظاهرة متميزة ستكون في شهر جويلية القادم بإذن الله، وهي خسوف الكلي للقمر، اللي راح يعني نشاركوا في هذا النشاط ونحاولوا أننا ننظموا تظاهرة خاصة بهذه المناسبة، والدعوة ستكون إن شاء الله للجميع. بالمناسبة على كل حال مع هذه السنوات جمعية العلوم الفلكية اتطورت والحمد لله. أي تكبر الأسرة نتاعها. نبشر على كل حال شباب ولاية البوليدة أن لحد الآن أصبح الجمعية ناديين أو فرعين، فرع في العفرون اللي هو نادي البيروني لعلم الفلك الذي ينشط في دار الشباب، وكذلك نادي أو فرع بمدينة البوليدة اللي اسمه نادي الثورية اللي ينشط بمركز التسلية العلمية بباب الجزائر بالبوليدة. وكل هذا التطور وكل هذا يعني التميز كان جاء نتيجة المرافقة يعني المستمرة لمديرية الشباب والرياضة منذ سنة 2010. يعني نشكر بالمناسبة شكر جزيلا لمديرية الشباب والرياضة على هذه المرافقة والدعم المادي يعني المباشر للجمعية، ولولاه ربما ما وصلنا إلى هذا المستوى وإلى هذا الحد. كذلك يعني كل المؤسسات الشبانية من دور شباب من مراكز ثقافية مفتوحة من أجل الجمعية وللنشاط ولأداء كل يعني ما هو مبرمج في جعبة وفي أجندة الجمعية إن شاء الله. على كل حال ونظن أنه حتى هذو لي كولابوراسيون وهذا التعاون اللي يكون مع مختلف النوادي والجمعيات يدخل كذلك في إطار المجهودات نتاعكم باش نروجوا أكثر لهذه الثقافة المتعلقة بعلم الفلك وتفسير مختلف هذه الظواهر الفلكية. كما هذه التظاهرات حتكون مع مختلف النوادي اللي حاضرين معنا. احنا ماذا بينا قبل ما نحكيو على ليفينمون نذكروا راح يكون تزامنا وإحياء يوم العلم 16 أفريل وكذلك اليوم العالمي للفلك. نديروا لو تور دو تابل نروحوا سفيان دردارك على كل حال تلعب انا زعما شغلك حشمان وزعما كذا. دونك سفيان النحال دونك اللي هو يمثل نادي علوم الطبيعه والحياه انا سي. مرحبا بك سفيان تفضل. ميرسي يعطيك الصحه. احنا نادي العلوم الطبيعه والحياه انا سي كلوب، النادي اللي جاي في لا فاكولتي اس ام في اللي نخدموا ان شاء الله على احنا نديروا دي زيفينمون على تو سكي بيولوجي اغروليمونتير اغرونومي même la science hydromarine. On fait des événements, des projets, on réalise des projets sur le sujet d'actualité et de développement durable, on a réalisé 4 projets jusqu'à maintenant. On a participé au salon dernièrement, le salon international de la protection de l'environnement. Très bien. Même des sorties pédagogiques pour les étudiants. Ou les étudiants كلهم كانوا مرحبا بكم معنا في النادي. راهو لوكال تاعنا في لونفي 3 في كليه العلوم الطبيعيه والحياه بجامعه سعد دحله بالبوليده واحده. تري بيان فوالا. دونك هذا نادي انسي ومن نادي انسي نروحوا للطيران نادي علوم الطيران السياسه بالاحسن امين شاكيب. امين مرحبا نعيط لك امين ولا شاكيب كيما تبغي اخويا امين شاكيب مرحبا بك معنا. دونك دينا بتيت ابيرسو امين على لو كلوب نتاعكم للنادي نتاعكم. بعد شكرا على الإضافة. والكلوب سياسة سي ان كلوب تاع الايرونوتيك. احنا في جامعة سعد دحلب نيشان في الديبارتمون 17. ولو كلوب هذا يهضر على كل شيء اللي عندها علاقة مع الايرونوتيك والمام l'aérospace. On a fait plusieurs événements dans des événements internationaux qui m'a le user qui m'a NASA App Challenge où on a participé à plusieurs événements ومنهم هذا l'événement اللي غادي نديرو en collaboration مع الجمعيه. فوالا دونك مرحبا بك معنا امين. وروحوا لخليل امازيغ اللي يمثل الكيمياء ومن بعد حنشوفوا لا غولاسيون جوستومون باسكو هذا هو لو بوت نتاع هذا ليفينمون. العلاقه حتكون بين كامل هذوما لي سبيساليتي مع علم الفلك. دونك خليل امازيغ تعرفنا بالنادي نتاعك. براتيكمون النوادي الاخرين كامل جازوا عندي غير النادي نتاعك مازال ما جاش 100% شباب عرفنا عليه. دونك نادي الفضاء الكيميائي عطينا بتي تابيرسيو عليها الخليل. Voilà, Osmo Chemistry Space. En fait, je l'ai créé depuis 1 an haka.
Depuis le mois d'octobre que je suis en train d'être actif. Actuellement, on a beaucoup les événements concernant le domaine internat, à savoir journée porte ouverte pour la spécialité ou un Welcome Day. En même temps, le mois dernier, on a fait une conférence à la gestion de stress, avant même la période des examens. Et aussi, on a fait une conférence par rapport à la HSE. Actuellement, on est en collaboration avec d'autres clubs scientifiques que je salue au passage, et ainsi l'association, pour faire de l'événement à l'astronomie, qui est aussi l'objet de la démarche تاعنا اليوم. ما يخفالكش بلي في الجزائر عندنا في بلادنا on a du mal à comprendre le concept de l'astronomie en général. Donc on a préféré de collaborer ensemble histoire de promouvoir et de montrer que l'astronomie c'est pas seulement un astronaute ou là un astronome qui monte à l'espace, qui implante son drapeau et qui revient chez soi. C'est vraiment toute une science et c'est ça. حنا قاعد رانا هنايا pour présenter le thème et l'événement plus précisément. فوالا وحنا كي نقولوا علم الفلك حنا دائما نقولوها مسيو صمادي انه علم الفلك ربما من اقدم العلوم. نعم سفيان. ومازال كاين كلوب فوالا لو كاتريام كلوب اللي هو الكلوب ميكانو صح نادي الميكانيك والرئيس تاعو ماهوش معنا هنايا ما قدرش يجي فوالا تحيه لهم معكم سي علي ابراهيم دونك اسمها راكم 4 كلوب 4 نوادي مع الجمعيات دونك جمعيات العلوم الفلكيه لولايه البوليده دونك كلوب ميكانو كان بودنا انكم تكونوا حاضرين معنا معليش للاسف نحييهم حنا على كل حال معليش حنا حين نحكيو جوستومون على ليفينمون اذا اللي راح يكون تزامنا مع يوم العلم هكا سي صمدي واليوم العالمي كذلك للفلك. على قلت لك الاسره تاع الجمعيه بدات تكبر لانه نشفى بالك اللي بدات الاذاعه شكفه تكون حاضر معنا مسيو صمدي نتكلموا على نظن باللي بداو ديجا يبانوا ثمار تاع الجمعيه بس اللي بدات يشوفوا النوادي اللي ديجا بداو يدخلوا في الفكره هذه وديجا يروجوا لها في الوسط الجامعي وغيره. نظن بدات الفكره بدات توصل الاهداف نتاع الجمعيه. نحمد ربي على هذا الشيء. كيفاش جاتكم انتم في بالكم تعاونوا مع النوادي العلميه؟ في الغالب سبل الجمعيات تتعاون بيناتها مع نوادي علميه من الجامعه. كيفاش جات الفكره محمد؟ هي في الحقيقه الفكره كيفاش جات هي من أهداف الجمعية. قلت أن من أهداف الجمعية هي تبسيط مثلا قلنا المعارف الفلكية والعلمية بصفة عامة، كذلك محاولة نشر علم الفلك عبر الأوساط أو في الأوساط الشبانية والطلابية في المؤسسات التربوية في الجامعات. نظن يعني هذا جاي في أهداف الجمعية الأساسية. احنا في الحقيقه سعينا كان مقبل درنا تجربه في جامعه العفرون ونظمنا سهره فلكيه في الاقامه الجامعيه ذكور بجامعه العفرون وان كانت ناجحه. اظن هذا فتح لنا الباب وجات ربما هذا التنسيق اللي راه فريد من نوعه ربما كبادره اولى انه الجامعه بنواديها والجمعيات بصفة عامة يعني داخل الجامعة وخارج الجامعة هناك تواصل. ليس يعني كل واحد راه شاد في الجهة تاعو رايح، وإنما هناك تواصل هناك تنسيق. ونظن هذا يعني كتجربة فريدة من نوعها. أنا شخصيا كي جاتني الفكرة هذه من بعض الطلبة اللي راهم منخرطين في الجمعية وكذلك أعضاء في النادي رحبت بها رحب بها مكتب الجمعية يعني بكل سرور وأدخلنا في هذه التجربة والحمد لله راح تثمر ان شاء الله في النشاط هذا اللي جاي في الاسبوع القادم بحول الله. ان شاء الله يا ربي. دونك العلم اساس النهضه معبر المستقبل. معبر للمستقبل هذا هو الشعار اللي خيرتوه لهذه التظاهرات ثقافيه علميه. اعطينا فكره عليها كالناس نسمعوا فينا يديو فكره ولما لا يقدروا يشاركوا في مختلف الانشطه باسكو حيكونوا معارض حيكونوا محاضرات ورشات وغيرها من الانشطه حتكون. نعم اعطينا فكره كيفاش حتكونوا مع النوادي كل واحد حيكون المشاركه نتاعو كيفاش حتكون ان شاء الله في اليابان. تفضل لك الفضل الأخ الياس. كل حال النشاط قلنا راك ذكرته تايا مشكور بمناسبة اليوم يوم العلم أو كما أصبح الآن يسمى بعيد العلم الوطني اللي هو يصادف ذكرى وفاة العلامة الجزائري ابن بديس رحمه الله، وكذلك اليوم العالمي للفلك بدون ما ندخل في تفاصيل اليوم العالمي للفلك لأنه هنا عنده تعريفات وبعض الأمور يجب نوضحوها باش نفهموا وشنو هو اليوم العالمي للفلك. إذن
حبينا نزوجوا بهذه الحدثين وخرجنا بهذه التظاهرة الثقافية العلمية. إذا هناك ثقافة وهناك علم. إذا اليوم العلم راح يعالج الجانب الثقافي، الجانب التاريخي، آثار الإمام ابن باز رحمه الله إلى آخره. كذلك الجانب العلمي عن طريق الاحتفال بذكرى اليوم العالمي للفلك، وارتباط العلوم أو جل العلوم بميدان الفضاء والفلك. التظاهرة إذا متنوعة ثرية، وش راح يكون فيها إن شاء الله. أنا مش راح نذكر كل التفاصيل، نظن نخلي الكلام للشباب باش يجي. دونك البداية حتكون يوم ماشي يوم 16 ابريل، وقتاش حتكون الانطلاقة؟ حتكون يوم 14 ابريل في مركز التسلية العلمية. مركز التسلية العلمية، هذه المحطة الأولى. كاين محطة ثانية في جامعة البوليدة 1 17 ابريل. صح. تري بيان فوالا. دونك نروحوا للنوادي. سفيان نبداو معك. دونك نادي علوم الطبيعه والحياه انسي راح يكون حاضر كذلك. ودونك كي نحكيو على نادي علوم الطبيعه والحياه عنده علاقه بعلم الفلك، ثم واش الشيء اللي حنتبرزوه بالك في هذا ليفينمون سفيان؟ الشيء اللي حنا نبرزوه في هذا ليفينمون هو عندنا ديفيرون ستون اللي يحكيو على لا سيونس. لا سيونس كاين لا سيونس هيومان، هضرنا على لا بسيكولوجي تاع لاسترونوت، لا بريباراسيون بسيكولوجيك تاع لاسترونوت كي يطلع. كاين اللي يريح 6 موا، كاين اللي 1 ان. الور تكون كاينه اون بريباراسيون بسيكولوجيك شغل باينه لهذاك لاسترونوت. حنا نهضروا عليها. نهضروا على لا فيزيولوجي تاع الكور هيومان، خاطش بين هنا في كوكب الارض وكي يطلع على جل لا بريسيون الضغط وكامل ما تاع تبدل الفونكسيونمون تاع الكور هيومان يتبدل. عندنا السطون هذا. عندنا لو سطون تاع لي بيوتوب تاع الوسط الحيوي تاع لي ديفيرون بيوتوب تاع لي بلانيت، ونكومباريهم بالبيوتوب تاع لا تير باش نشوفوا لا ديفيرونس وعلاش ما كاش حياه فما وعلاش واش يخص واش لازم وكامل. ابري نهضروا على ديفيرون دو ريشيرش اللي راهم في الدومين تاع لاغونومي كيما حنا نقولوا، ولا كاين دي لابو تاع نشوفوا دي ريشيرش دي لابو اللي راهم يصراو راهم يسيو كيفاش تكون الحياه في بلانيت اخرين من غير كوكب الارض. نعم فوالا. وعندنا الديرني ستون راح يكون على لا بيوتكنولوجي، معناتها لي دونجي تاع لي فيروس لي بكتيري اللي ينجموا يجونا من الخارج، اللي ينجموا يكونوا في هذوك وسموا لي معناتها يكونوا دي دونجي. الوغ باش نحميو هذو ما يكون المشاركه تاعنا. قبل كل شيء نشكر رئيس الجمعيه اللي خلانا باش نشاركوا في هذا عطانا شغل. شكرا لكم. شكرا باش نشاركوا في هذا ليفينمون. وليفينمون حيكون تحت في الجامعه، نهضروا على لو 17 راح يكون تحت الرعايه تاع رئيس الجامعه بليده 1 وتحت الرعايه ثاني تاع ديريكتريس دي زاكتيفيتي كولتوري سبورتيف اللي نشكرها بالمناسبه اللي راهي تعاون فينا في الجامعه. بارك الله فيها وبارك الله فيهم. دونك في لو 17 وين حين تكونوا اكزاكتومون في الجامعه؟ لو 17 ان شاء الله راح يكون مازال ما نورمالمون ان شاء الله بربي حيكون في لا بيبليوتيك سونترال ان شاء الله. ان شاء الله في المكتبه المركزيه بجامعه سعد حلب. نروحوا للسي اس ان نادي علوم الطيران. امين يعطينا بتي ابيرسو. نحكيو على الطيران، نحكيو على اون فوزي اللي نشوفوها وتطلع للفضاء. اسكو ماهيش حاجه سهله بيان سور، باسكو دائما حنا كي نتماثلوا بواحد اللي دار حاجه كبيره نقولوا صنعت صاروخ ولا طلعت في صاروخ هكذا. فوالا سي سبيساليتي اسي امبورطونت. عطينا فكره انتم كيفاش حيكون الحضور تاعكم في ليفينمون؟ لايرونوتيك عندها علاقه مع الاسباس، ماشي غير لي فيوزي. كاين بليزيور دومين يدخل فيه لايرونوتيك كيما في بون برومييرمون في لي فيوزي غادي عندنا دي ستاند وعندنا اون ماكيت دو فيوزي. تري بيان تري بيان. و ils vont expliquer كيفاش يتمشى الموتور تاع لا فيوزي، كيفاش تخدم لا فيوزي، وكيف علاش تقدر تحمل هذيك لا باش تطلع للسباس. صح. وعندنا دي ستاند على لي ساتيليت. وكاين اون غون ماكيت تاع ساتيليت، وكاين ان ستاند على الستاسيون spatiale internationale. Très bien. En plus de ça, غادي يهضروا على les technologies du futur كيما على l'astronautique et l'aérospace. شيء غادي يعطونا في الفيوتشر هاد لي دومين. و جينيرالمون هادوما لي ستاند اللي معنا. و pour l'occasion on remercie l'occasion اللي عطاتنا هاد الجمعيه باش نشاركوا في هاد ليفينمون.
où on remercie le recteur de l'université Saad Dahleb et la directrice des activités, Madame Naïma. فوالا يعطيكم الصحة. دونك نتوما سي لو ميم برانسيب في لو ميم جور دونك في الجامعة المكتبة المركزية في البيبيوتيك سنترال. تري بيان. سينون في سي ال اس تكونوا ولا تكون غير الجمعية في المركز التسجيل العالمي؟ نشاط مشترك. تري بيان. التنسيق قلت بتنسيق جمعية العلوم الفلكية بالتنسيق مع بالمناسبة هذه المفروض نذكرها. العمل هذا كاين فيه كذلك مشاركة جمعية العلماء المسلمين الجزائريين ولاية البوليدة. صح. راح يجيب جناح خاص يعني بالمناسبة وين يذكر يعرف بالإمام ابن مديس رحمه الله وكذلك عن أثاره. إذا قلت راح يكون نشاط مشترك معناتها راح يكون هذا النوادي كامل وهذه الجمعيات كامل يكونوا في سي ال اس يوم 14 افريل ونفس الشيء يكون في الجامعة يوم 17 افريل. تري بيان. فوالا نروحوا للنادي واحد اخر، نادي الفضاء الكيميائي. دونك نخلي الامازيغ اللي يحكي لنا شويه دونك المشاركه نتاعهم. الكيمياء حاجه نقدروا نتكلموا عليها في كل شيء، دونك في كامل العلوم. كي نحكيو على الفلك كيفاش حيكون الحضور تاعكم؟ شنو لي زاكس اللي تحاولوا تفهموهم للناس اللي حين يجيو ان شاء الله لهذا ليفينمون؟ تفضل خليل. فوالا كيما على بالك الياس يقول لك on dit que la chimie est la mère des sciences. Donc حنا كيما نقولوا دخلنا ليفينمون هذا ب 3 ستاند et des expositions par rapport à la chimie. حبينا نديروا le lien ما بين l'astronomie et la chimie en parlant de premièrement نهضروا على l'eau et la vie. باش ما يخفالكش باللي une thématique comme celle-là. D'ailleurs, actuellement, on est en train de déduire des sources d'eau un peu partout dans les planètes. Donc, automatiquement, il y a la supposition d'avoir une vie quelque part dans une planète. On a un stand concernant la spectrométrie. Il y a actuellement, la spectrométrie, il y a des races للكون. Donc, le monde actuellement, scientifiquement parlant, كما يقول لك في الاسtronomie هاد لا تكنيك يستعملوها بزاف باش يعرفوا واش من المواد اللي راهم كاينين في الكون، كما نقولوا لوريجين تاع لا ماتيير، اسكو ما باليش انايا كومبوستيبل اني با كومبوستيبل لا ناتور تاعها. داكور. ويكون عندنا ثاني ان ستاند كونسيرنون voilà l'origine de la matière. En parallèle, il y aura aussi une exposition, il y aura de la chimie amusante. Je me rappelle que la spécialité en fait chimie, donc automatiquement on est obligé à faire des réactions chimiques. Mais Dieu merci, c'est des réactions chimiques, c'est de la chimie amusante où il y aura vraiment un show, un petit show propre à la chimie. D'ailleurs, j'invite tous nos écouteurs pour faire partie de l'exposition. C'est une occasion pour moi aussi pour remercier le département son départemental, que ce soit les matériels chimiquement parlant. Monsieur le chef département, monsieur le doyen, n'oublions pas madame la responsable des activités culturelles et sportives, madame Naïma, et ainsi bien sûr le monsieur le recteur. Et n'oublions pas aussi le sponsor نتاعنا CEMI نشكرهم على le sponsor. نرجعوا الى سفيان باش يعطينا فكره على البرنامج نتاع هذه التظاهرات الثقافيه العاميه نذكروا اللي باطت الى تنظيمها جمعيه العلوم الفلكيه بالتنسيق مع مختلف النوادي العلميه بجامعه سعد دحلب، نادي علوم الطبيعه والحياه NSC، نادي علوم الطيران السياسه، ونادي الفضاء الكيميائي، بالاضافه الى نادي ميكانو. فوالا ما نسيت حتى واحد، انا حافظ الدرس. سفيان عطينا بتيت ابيرسيو على البروغرام كيفاش حيكون. لابيرسيو تاع البروغرام ان شاء الله تاع نهار السبت اللي راح يكون في السي ال اس سون دو لوازير سيونتيفيك انا باب الجزائر ان شاء الله. الافتتاح يكون ان شاء الله على 9 من طرف السلطات، ومن بعد حتكون كاينه في لاصال كونفيرونس، حيكونوا دي كونفيرونس شاك كلوب ميم لاسياسيون نديروا دي كونفيرونس شغل اون ابريفياسيون على واش درنا في لي سطون، على واش شغل لي سيونس هادو كيف ابليكيناهم في الاسترونومي، وتكون كاينه فيلم عشيه هذه في لاصال كونفيرونس، وحيكون كاين متحف فلكي حنديروا فيه دي بروجيكسيون، حنديروا فيه كاين ورشه رائد فضاء صغير، حيديروا دي زونفون تاع لاسوسياسيون
de l'astronomie. راح يكونوا كاينين ميم دي ستون تاع كامل لي كلوب سيونتيفيك هذويا، كاين دي ستون دو بريزونطاسيون تاع لي سيونس، كاين ميم ستون دو بريزونطاسيون اللي حابوا يعرفوا لي كلوب، ميم يزيدوا يتعرفوا بلاسوسياسيون ولا لي كلوب تاعها اللي كاينين. حتكون كاينه اون اوبسيرفاسيون ان شاء الله في الساحه هذيك اللي فما، كاين اوبسيرفاسيون مع رصد البقعه الشمسيه اللي حديرها ان شاء الله تكون تحت اشراف الجمعيه العلوم الفلكيه، وحيشاركوا معنا كم انديه. كيف نقول لك العرض راهي مفتوحه للجميع. دعوه عامه، دعوه عامه، وان شاء الله تكونوا معنا بقوه ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. وهو لو ميم بروغرام اللي راح يتعاود ان شاء الله بور لي ستوديون في لونيفرسيتي. تري بيان. يوم 17 نذكروا دونك يوم 14 ان شاء الله في مركز التسليه العلميه بباب الجزائر، ويوم 17 افريل راح نكون ان شاء الله في جامعه سعد حلب في بيبليوتيك سنترال في المكتبه المركزيه. بقاونا حوالي 2 دقائق، ما باش نزيد نخلي لكم بالك كلمه تحبوا ديروا نداء. محمد تفضل في ثواني. في ثواني معدودة. أنا وش نقول اللي يحب يتابع يعني الجديد في علم الفلك، الصفحة تاعنا راهي نشطة، صفحة جمعية العلوم الفلكية لولاية البوليدة. فقط بالمناسبة أنا أوجه يعني تحياتي وشكري وتقديري لمديرية الشباب والرياضة على مرافقتها الدائمة قلت الجمعية منذ سنة 2010 والدعم الدائم والمستمر، وعلى رأسها مصلحة الشباب، وكذلك مركز التسلية العلمية. يعني بكل صراحة راه مخصص للجمعية طابق كامل للنشاط. تري بيان، فوالا بارك الله فيك. وانا كذلك نشكر واحد اللي معاك في الجمعيه اللي هو رضا اللي نحييه، ما حبش يجوز معنا وحاضر معنا، يعطيك الصحه رضا عامر. فوالا نروحوا لسياسه. تفضل امين. انا كلكو سكوند. انا جانفيت تو الموند، حتى الناس وهران غادي يجيو مرحبا بهم ان شاء الله. J'invite tout le monde à venir découvrir l'aéronautique et l'aérospace, où Inch'Allah ça sera une journée riche en culture. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله يا رب. ان شاء الله. تفضل خليل. انا كنت منهم ميوزيك الله غالب. ايه الله غالب ما جبت لك. الفالي بريفوا. تفضل. انا كيما قال شاكيب حبيبي شاكيب. J'invite un maximum de personnes pour venir parce que vraiment c'est intéressant شاح نديرو. ونختم بريميرسيمون كاع لي ممبر نتاوعي اللي راهم ساهرين على ستاند، و ان ريميرسيمون اوسي بور الديبارتمون تاعي و اوسي لو سبونسور اللي ما نساوش سي امي. فوالا يعطيك الصحه. سفيان تفضل. 2 سكوند. سنشكر كامل لي ممبر تاع كامل لي كلوب، خاطر سي با فاسيل دو كولابوري كامل ميم لي ممبر لاسوسياسيون. فوالا وهذه هي التجربه اللي استفدتوا منها، لو ترافاي دو جروب. ورضا عامل اللي راهو في التنسيق اللي يدير مهبلين بزاف. التنسيق العام. يعطيكم الصحه. دونك لي جون كامل، دونك نادي بنادي، دونك 4 انديه، دونك ان سي سي اس ا ونادي الفضاء الكيميائي. ما نقدرش نقولوا اون انجلي سي ترو كومبليكي بور موا وميكانو. فوالا ديروا لنا بالفرنسي ولا بالعربيه. وطبعا الجمعيات، دونك جمعيه العلوم الفلكيه لولايه البلاد. يعطيكم الصحه. بعد نكون وصلنا لختام 100% شباب نهار اليوم.